السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم عروض بيم الوطنية اليوم الثلاثاء 8 ابريل 2025. قبل ما نبداو في هذه العروض ما نساوش الصلاة على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والبداية مع اول عرض اللي هو هاد جبنة ديال الدهن، حجم اقتصادي، 64 حبة، الثمن ديالها كيبقى ب 37 درهم. كاين ايضا هاد قطع ديال الجبن عندنا بثلاثة ديال الاشكال، الثمن ديالهم كيبقى ب 14 درهم. بالنسبة للوزن ديالهم كيتراوح ما بين 130 غرام حتى ل 150 غرام. La marque Or Blanc، شي حاجة اللي زوينة وتخفيض زوين. كاين عندنا شرائح ديال الجبنة، الوزن ديالها 100 غرام، عندنا في جوج ديال الاشكال، عندنا في غودا وايدام. بالنسبة للثمن 12 درهم. كاين عندنا هنايا نقانق، الوزن ديالها 250 غرام، بالنسبة للثمن 10 ديال الدراهم. شي حاجة اللي زوينة وتخفيض مناسب. كاين ايضا لانشون ديال la dinde، الوزن ديالو 800 غرام، بالنسبة للثمن 24 درهم. وبالنسبة لهاد التخفيضات كاينه يوم الثلاثاء 8 ابريل في جميع المراكز التجارية بيم بالمغرب. غادي نشوفوا هنايا عندنا هاد الجبنة ديال الماسكاربون، جبنه ايطالية الاصل، بالنسبة للوزن 250 غرام وبالنسبة للثمن 26 درهم. كاين عندنا خبز الطاكوس 6 ديال البياسات، بالنسبة للثمن هو 18 درهم. غادي نشوفوا هنايا حليب نباتي، جا بجوج ديال الاشكال، عندنا بالشوفان وعندنا باللوز. بالنسبة للثمن ديالو هو 23 درهم اللتر. غادي نشوفوا قطع الدجاج المجمده، الثمن ديالها هو 32 درهم فاصلة 90 سنتيم اللي هي 33 درهم. ودابا غادي ندوزو لمواد التنظيف، وغادي نبدا معكم بهذا المنظف ديال المقله الكهربائية اللي الثمن ديالو هو 18 درهم. وغادي نشوفوا ايضا هاد المجموعة ديال المنظفات متعددة الاستعمال، الثمن ديالها كيبقى هو 30 درهم. وعندنا ايضا سائل منظف الملابس اللي الثمن ديالو هو 95 درهم من la marque Ariel. كاين ايضا هاد ال pack اللي كيتكون من جوج منظفات ديال الارض زائد منظف ديال الاواني، بالنسبة للثمن كيبقى 24 درهم. غادي نشوفوا ايضا عندنا هاد المنظف ديال الارضية من la marque Maxis، بالنسبة للثمن 11 درهم. كاين ايضا قفازات غذائية 30 بياسه، جاو بجوج ديال الالوان، بالنسبة للثمن 45 درهم. غادي نشوفوا ايضا مناديل ورقية للثمن ديالها 20 درهم. ايضا عندنا مجموعة ديال العلب ديال المناديل la marque Familia، بالنسبة للثمن هو 25 درهم. كان هذا هو اخر عرض اللي قدمت معكم في هذا la vidéo. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من اللايكات ومن ال partage فضلا منكم وليس امرا. ولا كان كيعجبكم هذا المحتوى وعجبكم التقديم ديالو فما تنساوش تخلوا لي في التعاليق. الا كنتو باغيين شي حاجة اخرى خلوها لي حتى هي في التعاليق، ولا كنتو بغيتو نغير شي حاجة اخرى وحتى هي خلوها لي في التعاليق. ولا ما كنتوش مشتركين فاشتركوا فضلا وليس امرا، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.